تأملوا معي جمال الغروب حين تحتضن السماء الذهبية الأفق وينعكس ضياء الشمس على سطح الماء برقة وسكون. قارب صغير يبحر في عالم الصفاء، يعانق الأماني مع كل تفاصيل اللوحة. كل لون، كل لمسة من يد الفنان تجسيد للحلم والتأمل في لحظة تسرق الأنفاس. لا تفوتك مشاهدة الفيديو كاملا، واشترك في القناة الآن لتكون جزءا من هذا السحر، وادعم القناة بإعجابك ومشاركة الفيديو مع أحبائك.